منه بابا غنوج، بحط البتنجان في الشوايه ويبقى سهل ان انا اقشره، يعني بجيب البتنجانه واقشرها. بعد ما بقشر البتنجان دوت اهرسه، فبجيب بتنجانه واقشرها، فلفل احمر او اخضر اجيبها نفس الشيء، وبتخلص من البذر اللي فيها، وديت ممكن اقطعها حتت صغيره. دول يكونوا اساس طعم شوربه. اكيد كتير مننا ما دقش طعم بتنجان في شوربه، لكن ليه ما نجربوش ونشوف هنا هعملها ازاي. هجيب هنا، اجيب شويه من الزيت، هحمر فيهم شويه بصل ومعاهم شويه ثوم. بحمر البصل مع الثوم، ازود الزيت شويه، وبعدين بجيب البتنجان اللي احنا شلنا منه القش واحطه ينوت، بحيث ان احمره مع البصل. واحط معاه الفلفل، الفلفل برضو جايبه طحنه او مقطعه رفيع، احط الفلفل هنا، يبقى هنا الفلفل مع الثوم مع البصل. هتبل دول بشويه صغيره من الملح والفلفل، شويه ملح، شويه فلفل، واذا كان في اي سائل نزل من الفلفل او البتنجان بستعمله، لانه هو ده اللي هيديني الطعم والاختلاف في التدخين. بقلبهم هنا، ممكن اشيل شويه من دول على جنب للتزيين، والباقي هستعمله للشوربه. باجي هنا، هاجي هنا واستعمل مرقه. لو انا عايز دي تكون شوربه خضار ما فيهاش اي لحوم، بستعمل مرقه خضار، او ممكن احط هنا مرقه فراخ، و بقلب هنا، بتاكد ان عندي عندي كميه كافيه من المرقه. لما ابتدي هضرب ديت او اخفقها، احط شويه اهو، انا عايمها شويه، بجيب الخلاط بحيث ان انا نعيمها شويه. فالبتنجان بيتداخل مع الفلفل، كل دوت بيبقى متداخل مع بعضه، وبتبقى زي الكريمه، بتبقى سميكه، يعني الشوربه بتبقى ديت غليظه او سميكه علشان قوام البتنجان اللي احنا حطيناه عليها. بجيب الطبق اللي هقدم فيه وبشوف دي ممكن ما فيهاش، يعني انا عايز اعملها وجبه كامله، ممكن اشوي صدر دجاج واحطها عليها، او اجيب نشويات. جايب رز هنا، هستعمل النشويات، فهجيب شويه من الخلطه اللي احنا حمرناها، بصل مع ثوم مع شويه من البتنجان، احطها هنا تحت، وبعدين بجيب الرز بحطه فوقيها، وبعدين اجيب الشوربه واغرفها، اجيب واغرفها في الجنب، فتبقى مختلفه شويه فيها. زي ما قلت ممكن تكون الرز كميه كافيه منه هيبقى النشويات بتاعنا، او اكلها مع خبز ناشف، مش عايز احط رز. وازينها بشويه تانيين من نفس الخلطة اللي احنا حطيناها تحت، اللي هي البتنجان مع الفلفل المشوي مع البصل والثوم المتبلة بملح وفلفل، ما فيهاش أكتر من كده. حاجة بسيطة جدا، ممكن لو المكونات موجودة عندكم حاجة زي كده، ممكن شوية زيت زيتون عليها من فوق قبل ما أقدمها على الشوربة نفسها وعلى البتنجان، فهتبقى